السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو جديد مع تويبات ديال البرد، تويبات غزالين، ثمن مناسب، ودائما مع الاخ محمد. السلام عليكم محمد. عليكم السلام اختي كريم. صحيحه بخير؟ الحمد لله، كي دايرة انت؟ الله يبارك فيك اخويا، الحمد لله، الله يخطيك. المهم تويبات عنده زوينين بزاف ودير ثمن مناسب، هانتوما شوفوا معايا. ضروري ثمن مناسب اختي كريم. دابا مع هاد مع هاد الجائحه، الله يرفع علينا هاد الوباء، هذاك الشيء اللي كان بنادم كيسر وصافي، هادشي اللي اصلا بحال كنبدلوا غير الفلوس. هذاك الشيء اللي كاين. تقريبا في بعض السلعة كنبدلوا غير الفلوس. غير هذاك الشيء اللي كاين باش ما تبقاش السلعة هكا، بنادم كيسولدي وصافي، هادشي اللي كاين. كتعرفي كيكون عليها دابا اقبال قليل. داكشي كتحاول تشد غير الفلوس ديالك. هذاك الشيء اللي كاين. نبداو ان شاء الله هاد كاين هاد باتويب. ال carreau زوين هذا الشيء، carreau ديال ايطالي فيه ثلاثة ديال الالوان. هانتوما كاد يبان لكم وعلى احسن. وعلى جوج شكال، كاين على هذا الشكل هذا. بالنسبة كتعرفي دابا ال carreau ولا عليه الاقبال، لانه دابا من بعد كاين اللي تيبغي ال carreau، تيبقى ما سنين ما بقاش بان. كاين في هذا البوردو، شتي؟ هاد البوردو وهذا ال bleu marine. ياك؟ بوردو بال bleu marine، وشتي la touche ديالو زوينه، ما غليتش. ما غليتش. الجو اللي كاين دابا. بطبيعة الحال كاين اللي كيبغي ال carreau، كاين اللي تيبغي يعني المهم ما عنده وقفش، ما غليظ ما والو. ماشي داك الثوب اللي تيكون غليظ، راه غليظ. كيبان لك شتي كيف يعني الثوب زوين. طايح في la touche ديالو. فيه حتى هذا ال vert حتى هو زوين. هاد ال vert حتى هو بال bleu marine. هذا ال vert بال bleu marine، شتي هادو زوين بزاف هذا شتي. زوين. شتي. زوين غزال تبارك الله. هذا تنبيعوه ب 150 درهم سقيط، دابا حنا مصولدينو ب 130 درهم بالنسبة للجمله. دايرين ليه دايرين ليه بالنسبة للجملة كنبيعوه ب 130 140، بالنسبة لل client ديالنا راه نديرو معاهم ثمن زوين. هذاك الشيء اللي كاين. بطبيعة الحال راه كلشي كيعرف الثمن ديال الجملة وتيعرف الثمن ديال اش كاينه بعض كتجيب شي مرات تقول لك بغيت ثلاثة ولا اربعة. بالنسبة للوالده ديالها. كدير معاها ديالها، ثمن، كدير لها نقدروا ثمن نقصوا لها مزيان. شوية. بطبيعة الحال. هو هذاك الشيء. اخر ثمن هذا كيدير 150 درهم، غير حنا كنشجعوا، وهذا الشيء ديال 150 درهم راه ماشي الثمن ديالو. يعني راه غير دير دير غير دير بالنسبة solde. للسلعة اللي كتكون ما ضيعاش وكتكون قليله في السوق، والسلعه qualité راه كتكون حتى ب 200 250 درهم. داكشي اللي حنا ما كاين. درناش داك الثمن ديالو لا اللي لا، عنده كيستحق. تويبات زوينين. نقصنا فيه كاع بزاف. شتي هاد ال saumon ديالو. غنشوفو. هذا بالقرونه الشي. هذا بالقرونه، انا بان لي بحال ولكن ملي قربت عاد بان لي دابا هذا بالموطار ديالك. هانتي شوفي، هذا ب la moutarde شتي. وهذا la moutarde وال beige شتي، هذا بالقرونه و bleu ciel، bleu jean هذا. bleu شتي. جين. هذا زوين هذا. وهذا بال noir وبال moutarde. هذا زوين. شتي هذا الغي اختي؟ هذا تا هو شفتو عنده زوين، هانتوما. تا هو فيه سبعة ديال الوان شتي. هانتوما. bleu لا مخدوم على السوس ديال الشي. شوف هذا bleu ciel ديالو كيفاش داير. هانتوما زوين. هذا عاد جبتيه، هذا عاد جديد. هذا شتي هذا. وفيه اللوينات تا فيه هما اللوينات اللوينات. زوينين. وال copeau ديالو فيه 2 متر و50 على متر و50 ديال العرض. شتي شوفي ال bleu ديالو شتي كيفاش داير. اللوينات غزالين. كاين اللي كيبغي هذا الغي هذا. هذا ال kaki شتي تا هو هذا زوين. هذا زوين. وكاين حتى هذا ال noir ديالو زوين. اللوينات الصراحة كلهم زوينين. هذا راه تنبيعوه ب 200 درهم تسقيط اختي كريمه. هذا كنبيعوه ب 200 درهم تسقيط. شتي هذا اللون لكن ديال راه زوين. شتي غنحل لك باش تشوفي مزيان. شتي كيفاش داير، سلعه اللي ما ضيعاش و première qualité، يعني راه كاين بعض كاين اللي كيلقى السلعة كتشبه السلعة ولكن راه تيقول ماشي لك، نفس ال qualité، يعني راه شتي. شوفوا. شوفي الثوب ديالو راه ما ثقيلش، خفيف. لا لا، خفيف. كتعرفي الثوب. هذا الغي ماشي داك تيكون الثوب. قليل في البرد. تيكون الغي عليه الاقبال غير في الصيف، ما تيكونش في هانتوما الظهر ديالو. les articles ديال البرد. هانتوما. يعني راه ماشي غليظ بزاف. لا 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 لا، لا، ما غليتش ما غليتش كريم اختي، ما غليتش. هذا راه le lin بحال السكت le lin، la touche ديالو بحال le lin. ها انت راه بين شتي كيفاش. لا لا، زوين غزال. شوفيها هكا كريم. هكا مطلوق. شتي. بحال هكا تيبان لكم اكثر. ها شفتوا انتم الثوب طايح. غليظ واقف ما ما تيعطيكش هاد. تيعطيكش هاد la forme. شتي شوفي هاد البيز ديالو. زوين، طلق لي هذاك نشوفو، هذاك تا هو غزال. شوفي البيز ديالو، beige bleu roi تا bleu roi زوين. حيت الحاجة ملي كتحل خداو عاد منو كتبان. clients ديالي هادو، خداو منو clients ديالي في اكادير، في ورزازات. اللوينات غزالين هادو فنين ديال البرد. شوف، بس واحد البنت خدات من عندي منه خمسة ديال الالوان. خدات الاختها. من هاد. وخدات ماما من هذا بالضبط. غير شي يومين دابا باش خدات، شتي؟ الوينات غزالين. ديالو كيفاش دايرين. هادو زوينات. شوف بلي تيتسرح هذا تيبان. عاد كيبان، ملي تيكون مطوي ما تيكونش يبان مزيان. مزيان، ما تيبانش مزيان، شتي؟ اللوينات غزالين. الوان تبارك ديالو الله. كلهم زوينين، هانتي شتي؟ هذا تا هو. الوان ديالو كلهم. صراحة لون تينسيك في اللون. كيبقى غير بالنسبة لل client الالوان اللي ما مدوزينش. هذاك الشيء اللي كاين. واخا تيكون اقبال على الالوان المغلوقين في البرد اكثر من وكاين اللي اللون تياخذ لك حل وتيعاود ياخذ لك حل، تيقول لك لا واخا دوزو. تيبقى في تيبقى البرد، عزيز في هاد عليه. la saison تيبقاو تلبسوا الالوان المغلوقين مع الشتاء ومع البرد. بحال دابا هذا اللون هذا. اللون زوين ونادر هذا. سلام، هذاك 40 درهم المتر، شتي؟ هذا شوفي، هذا كريمه، خلاص ما عندي واحد السيدة دارت manteau جات تبارك الله هذا. هذا غزال هذا. هذا ال mohair. ال mohair. هذا ال mohair، شتي؟ كتسمى زوينه، surtout كتحسوا به. زوين صراحه، غزال هذا. عرفتو كتحسوا به رطاب من هنايا من هذا. وريتك هذا. هذا فيه لوينات ولا ما؟ فيه غير بقاوش. هذا هذا فيه غير زوين. جاو فيه واحد جوج الوان. هذا ماشي بحال اللي كنت خديت من عندك، لا؟ هذاك اللي خديتي انت جا فيه اللوينات. فيه اللوينات، هذا جا غير بال noir. حتى واحد سميتو، واحد جوج بنات بغاو قالوا لي. لا ما بقاش هذاك. عليه اقبال بزاف، ما بقاش. فاش حطيتو اتصلوا بيا البنات قالوا لي واش مازال. هذا زوين. هذا غزال حتى هو هذا، شوفوا معايا. شتي ال dessin ديالو classe. لا لا، زوين هذا. هذا سخون بعدا هذا، الا لبستوه في وقيته الشتاء زوين، يعني غادي يسخنكم هذا. شوفي هذا اللي زوين، تيبقى هذا هو اللي كيبقى. هذا ماشي ضروري ديروا manteau، تقدر ديروا جلابه، تقدر لا. دابا تقدر شي دابا الثوب اللي اي ثوب تيعجبك. انت الثوب تختار اللي شنو. تيعجبك تقرر اشنو ديرو ولا تيكون. شوفي هذا تا هو هذا، دابا انا جبتو على اساس درت واحد السيدة جلابه، جا زوين هذا ال marron، شتي؟ وما فيش بزاف هذا، راه فيه غير شي اربعة الكوبوات. يعني ما فيش بزاف. هانتي راه deux faces، كاين هاد ال face هادي شتي، وكاين هاد ال face هادي مقطنه شويه، شتي؟ هذه مقطنه وهذه شويه. بالنسبة كيبان لك الفرق، شوفي هنا كي كتبان وهنا كي كيبان، شتي؟ تمام، غزالين الصراحه، زوينين. كاين اللي كيبغي التويد، كيسولوني على التويد بحال هذا الشكل هذا. هذا كاين زوين، انا التويد كيعجبني الغليظ، هذا، انا كيعجبني كيكون هذا. بحال من زوج باليد دابا. اي هذا كيعجبني، نديرو manteau، نديرو شي جلابه، كلشي كيجي فيه هذا. كاين هذاك الشكل وكاين داير بحال هكا، هذاك الشكل هذا. ديال، شتي كيفاش زين؟ هذا غزال تا هو هذا بال gris هذا بال gris هذا والكحل. بال beige وال marron. beige beige و marron. وال marron. كيفاش مزيان، وهذا بالبيج. بيج. غادي نوريكم دابا هادو، عنده تا هما زوينين بزاف هاد التويبات. هانتوما شوفوا هذا اللوينات mohair، كي دايرين. deux faces. كاين اللي كيديروا على هاد ال face وعلى هاد ال face، شتي؟ ولكن تيبقى في هاد ال face هذا ال face اللي زوين عجبني انا هذا. واحد السيدة خدات من عندي هذا، دارتو على هاد ال face هذا. اش كيبان ودابا لك؟ حتى هذاك اللي خديت من عندك انا راه بغيت نقلبو ندير له ال face الاخر، على حساب كل واحد. دارتو على هاد ال face هذا. حيت هذا مفتوح وهذا مغلوق، يعني فيه هذا ال gris كثر من داك ال rose. هادو غير صولديناهم، فيه تقريبا شي خمسة ديال الالوان، صولديناه ب 30 درهم المتر، وهي كتعني 75 درهم ال copeau. شتي؟ كاين هذا اللون وكاين هذا. هانتوما جوج لوينات زوينين بزاف ومصولدين، كما قال لكم راهم مصولدين. شتي؟ بالنسبة هذا للعبار زوين تا هو. ثمن زايد بالنسبة للعبار كبير. يعني راه تقدر تلقاه بقل من هاد الثمن، ولكن كيكون غير العبار كيكون ناقص. العبار ما ناقص. تيكونش العبار وافي. بزاف ديال ال clients تيلقاو 22 تيوكر ال copeau. ماشي هي، كيكون ناقص. 22 راه ما ماشي كيجيش. urgence، تقدر بطبيعة تفصليها الحال. وتوحلي في الكميم ما ولا توحلي. يقدكش. هذا عاوتاني بالموف الموف والكحل. هادو بقاو ليا غير فيهم تقريبا جوج الوان، لون في الشكال، صولديتهم. يعني راه كنت كنبيعهم بكثر من première qualité، كنا كنبيعهم شوية زايدين، بلي كيبقى غير اللون ولا هاد ال noir. كتبقى شي حاجة قليله كتصولد بحال ال noir فيه هكا. حتى la moutarde. نشوف هذاك la moutarde تا هو. هانتوما هذا تا هو غزال بالنسبة للناس اللي كيبغيو اللوينات بحال هكا. كاينه هذه حتى هي، كاين هاد ال chevron حتى هو صولدينا، هذا غتلقاو تا هو داير حتى 200 درهم. مصولدي. ال copeau هذا كيبيعوا ب 200 درهم، 180 درهم. هذا تا هو كما قال لكم مصولدي. كاين هاد الشكل هذا، خدموه cape، جا زوين حتى هو، فيه جوج الوان، حتى هو غير solde. شوفي كي داير هذا اختي كريمه بالصالة، شتي؟ تقدري ديري cape، تقدري ديري اي حاجه، شتي؟ Cape ولا جليلبه هكا ولا اللي ديري بغيتو. هانتوما فيها هاد الزواقه راه هنا. فيه حتى هاد اللون هذا، فيه حتى ال noir، شتي؟ ال noir وفيه ال marron، شتي؟ ديري cape، جلابه قصيرة مع les bottes، اختاري دابا ولاو كيجيو جليلبات هكا. هذا الظهر هذا. هذا. هانتوما الظهر ديالو. هذا القفا ديالو. القفا ديالو. هو الوجه ديالو 75، يعني ثمن pièce. ثمن مناسب. اللي غتبغي ثلاثة بياسات ولا اربعة راه ضروري ما نقصوا. ضروري ما غادي نقص لكم الثمن. هانتوما شوفوا، جيو عنده ان شاء الله وراه يتصاوب معكم في الثمن. شوفي هذا ال carreau. ال carreau تا هو غزال. شوفي هذا تا هو. هذاك اللي باللوينات. يعني هذا راه غير solde، شتي؟ هذا زوين. وهذا راه deux faces اختي كريمه. شفتوا؟ لا، نقلبوا. انت شوفي هذا ال face، شوفي هذا ال face، هذا زوين. يعني الا بغيتو ديروا على هذا ال face باش يبان لكم هذاك الموطارد اكثر، او بغيتو ديروا على هذا اللون، يعني نتوما لكم الاختيار. شتي؟ كيبان لي هذا ال face كيجي زوين. احسن. هذا زوين. وعاوتاني كيما كتعرفي الاذواق. كل واحد وكعاوتاني كيدير. كل والذوق ديالو. شوفي هذا ال rose، هذا تا هو راه بعناه ب 120، 150 حتى 130 درهم ال coupe. بقاو دابا جوج الوان ومع ثلاثه. غير زوين هذا. هذا غير باش نخرجوا به. simple هذا. يعني راه فيه غير pièce، يعني لو كانوا فيه الالوان والشكالات راه ما كنبيعوش بهذا الثمن. شوفي هذا ال rose. بالنسبة للبنات هذا ال rose عاوتاني. راه فيه deux faces، فيه هذا ال face وفيه هذا ال face. الا بغيتو هكا مغلوق، بغيتو مفتوح، اللي بغيتو، يعني الكحل بزاف ولا ال rose، اللي بغيتو تا زوين. هذا كيدير 200 درهم. كيف كتعرفي دابا هادو راه غير solde، ويعني راه فيهمش بزاف بالنسبة لل client، راه غير اللي قليبات هكا زوين غزال هذا. شتي؟ فيه حتى ال rose كريم، ها ال rose ديالو. شتي؟ المهم هذا فيه هاد اللوينات كيف ما كتشوفوا، هذا فيه جوج الوان ياك؟ فيه هاد ال rose وداك. هنا فيه هذا وفيه هذا، فيه ال rose وفيه. يعني كما قال لكم راه ما بقاش لي السلعة بزاف، هادو دير ليهم solde promotion. هذا عاوتاني فيه هاد الكحل والبيض ياك؟ الكحل والبيض. كاين تا هو اللي كيديروا deux faces اختي. ها انتم بغيتو ديروا على هاد ال face، بغيتو ديروا على هاد ال face. ال face احسن. غير بالنسبة لل client كله اذواق تختلف، كله كيفاش. داك الشيء اللي كاين. كله كيفاش. هاد البيتبول تا هو ال solde 100 درهم marron. كيف تعرفي البيتبول هو اللي خارج. هذا زوين هذا. هذا 100 درهم ال coupe، فيه 2 متر ونص، غير solde marron بالبيض. فيه ال marron والبيض. كاين اقبال كثير على الكحل والبيض. ولا الكحل والبيض هو اللي وكنت هذيك المرة كنت لقيت عندك الزرق والبيض. هذا عليه اقبال، هذا 100 درهم ال coupe، فيه 2 متر. نشوف هذا. كاين هذه الزواقه الرقيقة ديالو حتى هي 100 درهم. بالنسبه اللي كيبغيو ال simple، ما كيبغيوش الزواق بزاف وما تيبغيوش، ها نتوما. وحتى الثوب خفيف. حتى الثوب ديالو خفيف. الثوب تبقاي تلبسي هذا حتى شهر 5 تقريبا شهر. يعني ما غليتش بزاف. شتي؟ هذا زوين. هذا هو غزال، هذا سخون، هذا زوين. سخون. شوفي هذا الشيفون، عندي واحد جوج لوينان. تا هادو تا هما ديال اليوم ال solde. عندي هذا اللون تا هو واعر بالنسبة للصومو، شتي؟ هذا راه تيدير، كاين هذا اللون وكاين واحد اللون واحد اخر، كيديروا 120 درهم ال coupe، بحال ب 48 درهم المتر. في جوج الوان، في هذا اللون. هذا زوين غزال هذا. هذا راه بالنسبة قدروا يديروا حتى رجال بالرجال. كيديروه سميتو جلالب. اللي بغات تفوضل على مسيو ديالها علاش. ياك؟ كاين هذا وكاين هذا. هذاك. كيدير 48 درهم للمتر. يعني coupe بشحال غادي تقام؟ 120. 120 درهم. 120 وغير solde. Solde هادشي كما قال لكم، وشوفوا الثوب ديالو كيفاش طايح، شفتوا؟ ف la laine يعني la laine ايطاليا، شتي؟ فيها غير جوج الوان. كيف تعرفوا السلعة ديال اوروبا راه ما تتكونش مسيريه، تيكون فيها غير لون، جوج حتى ثلاثه. ما كتكونش بزاف بصح. فهمتي؟ لا بغيتي تشري المسيري عاوتاني تيكون ساوي الثمن. داكشي اللي كاين. هادو عاوتاني تويبات زوينين. Plissé بالصم، بال doré، بال argenté، بال quartz. هانتوما. سي هذا ال plissé فيه هذا اللون، فيه هذه، شتي؟ فيه لوينات زوينين. هذا بال noir. بال noir والصفر ياك؟ والصفر. وهذا بال doré. شتي هذا؟ شوفي ال bleu marine. تا هو زوين bleu marine. كاين ال bordeaux. bordeaux الزيتي هذاك. وفيه حتى هذا ال beige. وال beige. شتي البيج؟ فيه لوينات زوينين بزاف كما كتشوفوا. بالنسبة les capes كل واش. هذاك الشيء اللي كاين، كل واحد وكي. شوف ال militaire اللي كيبغي دوك اللي تيبغيو هاد الكابات ولا جليبات غير ديال عرفتهم دوك ديال كيخرجوا بهم، كنشوفهم بزاف. تدي ولدها للمدرسة ولا شي هاد. عرفتهم. كاين في هاد اللون وكاين في ال gris، ال gris ديالو. ال gris ديالو زوين، بحال الخيط هذا. ليكرا. بحال الشكل ديال الخيط. ليكرا. ليكرا فيها حتى هاد ال pied de poule، في هاد اللون وفي هاد. صافي، كيف ما كتشوفوا معايا وريناكم التويبات كلهم، وريتكم بالنسبة اللي مصولدين، وريتكم التويبات اللي جاب جداد حتى همايا. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا like والاشتراك في القناه. غادي نخلي لكم الرابط ديال القناة ديال الاخ محمد، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. سيروا عنده هكا جيبوا دويره، راه كل مرة كيحط الجديد. يشرح لكم حتى العنوان. ويشرح لكم حتى العنوان ديالو فين كاين. بالنسبة للناس اللي كيبقاو المحمديه. غادي نمشي عنده ان شاء الله حتى المحمديه، ان شاء الله غادي نجيب لكم دويره هكا نديكم معايا ان شاء الله. وما تنساوش تشاركوا في القناة كما قلت لكم، الا عجبكم هذا الفيديو هذا شاركوا في القناه، تشجيع هكا. تشجيعات، كثروا لينا ال partage. وبارطاجيو، ما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء. شكرا لكم بزاف، السلام عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.